قبل ما ابدا، ده ملخص الجزء الثاني من سلسله افلام سنجهام. وبعد 3 سنين بنشوف الضابط ده بيزعق في الضابط سولانكي وبيقول له دي تالت مرة طاقيتك تتسرق، انت كده بتجيب الاهانة للشرطة. سولانكي لسه هيتكلم بس الضابط بيأمره يمشي، وسولانكي بيروح لسنجهام وبيشتكي له من اللي بيحصل وبيقول له انا بشتغل 20 ساعة في الشارع في عز المطر وبشتغل بإخلاص مع اني عندي السكر، وفي النهاية شوية ظباط لسه متخرجين بيقولوا عليا عار على الشرطة علشان طاقيتي بتتسرق مني بسبب شوية ولاد راكبين موتوسيكلات كل ما يعدوا من قدامي بيسرقوا مني الطاقية ومش بعرف امسكهم. وبالليل الضابط سولانكي كان واقف زي كل ليلة والعيال بيعدوا وبيخطفوا منه الطاقية، وفي الوقت ده بيظهر سنجهام وبيوقع الولد ده، وبقية الضباط بتوقف العيال وبيطلبوا منهم البطايق والرخص علشان هيتعمل لكم محضر، والعيال بتخاف وفي واحد منهم بيقول احنا ندي للضباط دول رشوة وهيمشونا، وبيروح لسنجهام وبيقول له احنا مجرد طلبة ومش هنعمل كده تاني، شوف انت عايز كام فلوس علشان تمشينا. سنجهام بيتعصب وهو بيضربه وبيرجعه لاصحابه وبيقول لهم انا ما باخدش، انا بدي بس، انتوا علشان لسه صغيرين فانا هسامحكم مع انكم خالفتوا القانون وعايزين تدوني رشوة، بس لو اتسجنتوا مستقبلكم هيضيع والبلد محتاجاكوا اكتر من السجن، وبيسيبهم وبيمشي. وبعدها بنتعرف على رئيس الحزب اللي اسمه جورجي، وده مرشح لمنصب رئيس الوزراء، وبيطلع يتكلم عن المساعدين بتوعه اللي هيمسكوا مناصب في الحكومة، وبيقول للصحفيين أن المساعدين بتوعي هدفهم محاربة السوق السوداء وحقوق المرأة وكمان توفير مرتبات للشباب وحقوق الفلاح. احنا بنسمع كل يوم عن فلاح بينتحر بسبب الديون اللي عليه، ولو الشباب اشتغلوا مع الأشخاص ذو الخبرة العالية مش هيبقى فيه مستحيل في الهند. أنا هدفي حل مشاكل الهند، وهدفي الرئيسي هتكون حل أزمة السوق السوداء، لأن في أكتر من 315 مليون روبية في السوق السوداء، وبسبب كده الغني بيزداد غنى والفقير بيزداد فقر، وكل ده لازم يتغير. وبعد المؤتمر الصحفي سنجهام كان جاي يبوس ايد جورجي، وجورجي بيوقفه وبيقول له ما تعملش كده قدام الصحافة لا يفتكروا انك عايز ترقية. وبيجي رئيس الوزراء الحالي وبيتكلم مع جورجي وبيقول له احنا شاكين ان حياتك في خطر، وسنجهام بيقول لجورجي احنا هنزود الحراسة عليك. جورجي قال لهم ما تقلقوش عليا، كل الناس اللي في مناصب سياسية في خطر، وبعدين مين يستجرأ ويفكر يقتلني. وبعدها بنتعرف على شخص دجال مسمي نفسه بابا، وفي ناس كتير قاعدين بيسمعوه، وبابا بيفضل يحكي لهم حكاوي مزيفة عن انجازاته، وفي ستات بتجيله وبتطلب منه اي حل علشان يخلفه، وبابا بيعمل عليهم بعض الطقوس الغريبة. وبعدها بيقول للحضور كل ما تحوشوا فلوس اكتر كل ما هي هتطير من ايديكم بسرعة، فطلعوا الفلوس اللي معاكم وادوها لي علشان اديها للاله. والناس بتصدق الخدع بتاعته وبيطلعوا فلوس كتير. وبعدها بابا والمساعد بتاعه بركاش بيضحكوا وبيتريقوا على الناس الساذجة، وبعدها رجالة بابا بيرموا بولا قدام بابا لان بولا ضميره صحي وكان هيبلغ الشرطة باللي بيعمله بابا، وبيقول لبابا انا في الاول كنت بحبك بس انت طلعت حرامي. وبابا بيضغط عليه وبيقول له اتكلم وقول كنت رايح تقول للشرطة ايه؟ بولا قال كنت هقول ان التبرعات اللي جت للحزب انتوا خدتوها لحسابكم، وكنت هقول كمان انك اغتصبت 3 بنات. وبابا بيتصدم وبيقرر يخنقه ويقتله على الفور. وبعدها بيقول لي بركاش احنا لازم نتخلص من جورجي علشان نقدر نكسب في الانتخابات. وبعدها بنروح لسنجهام وبيقابلوا واحد من الحزب بتاع جورجي اسمه كيشور، وبيقول لسنجهام ابويا وامي بيسألوا انت هتتجوز اختي ولا لا؟ فسنجهام بيقول له حاضر هقابلها في يوم وهتعرف عليها. كيشور قال له انا جبتها معايا. وبتوصل اخته اللي اسمها افني وبيقول لهم اقعدوا سوا وتعرفوا على بعض وانا هروح لاجتماع الحزب وعايز اعرف قراركم النهارده. وبيسيبهم وبيمشي، وسنجهام وافني بيروحوا المطعم سوا وبيسألها تاكلي ايه، وهي بتقول له انا مش جعانه بس بتطلب تقريبا المنيو كله. وسنجهام بيتصدم وبيقول لها انت هتاكلي كل الاكل ده ازاي؟ فبتقول له ده هيبقى كفايه علشان اشبع، والاكل اللي هيفيد منك هاكله برضه. وبعد ما الاكل بينزل بتقول له انا لسه فاتحه الكوافير بتاعي وعايزه اعمل دكتوراه وافتح كمان 4 فروع للكوافير بتاعي، ففي حاجات كتير في الحياة لسه عايزة اعملها، فموضوع الجواز ده مش داخل دماغي علشان مش عايزة اشغل نفسي بجواز دلوقتي، بس ابويا وامي مش فاهمين ومصممين اني اتجوز. سنجهام قال لها وانا كمان مش مستعجل على الجواز. وافني بتفرح جدا وبتقول له انا هقول لابويا وامي ان انا رفضتك وهقول لهم لانك ظابط فاسد. سنجهام بيتصدم وبيقول لها لا ما تتعبش نفسك، انا هقول لهم ان انا رفضتك علشان انت على علاقة بواحد تاني ومقضيها سهر في البارات والكاس والسيجارة مش بيسيبوا ايدك. افني قالت له انت كده هتبوظ سمعتي،
سنجهام قال لها وحد قال لك ان انا ظابط فاسد؟ افني مش بتحتمل كلامه وبتسيبه وبتمشي، وسنجهام بيخرج لزمايله وبيسالوه ايه اللي حصل. قال لهم انا وهي مش متفقين ومش عايزين نتجوز. الظابط مهيش قال له لا لازم تتجوز يا فندم، علشان لو اتجوزت هتروح بيتك بدري وهتدينا فرصه نروح احنا كمان. سنجهام بيقول له انا عمري ما شفتك تعبت من الشغل. مهيش قال له بصراحه انا عايز اجازه علشان مراتي عايزه تسافر لعيلتها بكره. سنجهام بيوافق وبيديله يوم الاجازه. وبالليل افني كانت في الكوافير بتاعها، وبيجي شويه طلبه صيع بيقفوا قدام باب الكوافير، وافني بتطلع وبتأمرهم يمشوا من هنا علشان سادين باب الدخول للكوافير، بس الشباب بترفض تمشي. افني بتتعصب وبتطلع التليفون علشان تتصل بسنجهام، وبعد دقايق بيوصل سنجهام وبياخد العيال الصيع دي على الاسم، واهالي العيال بتيجي وبيطلبوا من سنجهام السماح. وسنجهام بيقول لهم انتوا ليه سايبين عيالكم سهرانين في الشوارع بالشكل ده؟ وليه مش مهتمين بيهم في سن حساس زي ده؟ والولد ده بيخاف انه يخش السجن وبيطلب من ابوه يتصرف. ابوه بيقول له ما تقلقش، الظباط الناشفين اللي زي سنجهام بيطلعوا في الاخر بيقبلوا رشاوي. وبيروح يتكلم مع سنجهام على انفراد وبيقول له لو ابني دخل السجن انت مش هتستفاد حاجه، تعال نحل المساله دي بمبلغ مالي بسيط. وسنجهام بيتعصب وبيضربه بالقلم وبيرجعه مكانه. والاب بيقول للعيال روحوا اتاسفوا لسنجهام ولصاحبته حالا. سنجهام قال له دي مش صاحبتي. قال لهم ازاي تضايقوا خطيبته؟ سنجهام قال له دي مش خطيبتي. الراجل قال لهم ازاي تضايقوا مراته؟ اجروا تاسفوا لها حالا. وبعدها سنجهام كان بيوصل افني وهي بتساله ليه مشيت العيال؟ سنجهام قال لها علشان دول لسه عيال وكفايه انهم يخافوا علشان ما يعملوش اي جرايم تاني، لكن لو اتحبسوا هيصبحوا مجرمين وسوابق وهي كده هيرتكبوا جرايم بجد، وهدف الشرطة إنها تمنع الجريمة. وأفني بتعجب بطريقة تفكيره. سنجهام قال لها مشكلة الناس إنهم شايفين إن الشرطة عدوتهم وبيخافوا مننا، مع إن في الأساس إحنا شغالين لصالحهم. ولما سنجهام بيوصلها هي بتعزم عليه يشربوا حاجة سوا ويقابل أخوها، وسنجهام كان موافق بس بتجيله مكالمة شغل فبيتأسف لأفني وبيمشي. وعلى الجانب التاني بنشوف الظابط مهيش راكب عربية إسعاف وكان بيجري من حد بيطارده، وبنلاحظ إن عربيته فيها فلوس كتير، وفجأة بتخبطه عربية نقل وبتوقع عربيته في المية. وبعد يومين مرات مهيش بتروح لسنجهام وبتقول له جوزي بقالي يومين ما اعرفش عنه حاجة، آخر مرة كلمني كان في طريق برجات وبعدها موبايله اتقفل. فسنجهام بيبعت قوات لهناك علشان تفتش الطريق، والظابط دي بيفتش المنطقة وبيقول لسنجهام احنا لقينا موتوسيكل مهيش قريب من الطريق، ومركز الشرطة اللي في المنطقة قالوا لنا انهم لقوا جثة لشخص مجهول على الطريق، والشخص ده كان اتضرب بالنار. وسنجهام لما بيحس ان القضية صعبة بيقرر يروح بنفسه لطريق برجات، وظابط المنطقة بيقول له السكان شافوا شوية ناس بينطوا في المية وكانوا بيدوروا على حاجة، ولما واحد من السكان حاول يوقفهم ضربوا عليه نار. فسنجهام بيؤمر فريق غواصين ينزلوا يفتشوا المية، والغواصين بيلاقوا عربية الإسعاف وبيسحبوها، وسنجهام بيتصدم لما بيشوف جواها جثة زميله الظابط مهيش، وبيلاقوا الشنطة مليانة فلوس. وبعدها بتوصل مذيعة اسمها ميرا وبتنقل اللي حصل وبتقول ان عربية الإسعاف دي بتاعت بابا، واللي سايقها كان ظابط من ظباط سنجهام، والشنطة كانت مليانة فلوس، يعني سنجهام وبابا بيشتغلوا سوا. ومرات مهيش بتشوف جثة جوزها وبتنهار عليه، ولما بتخرج من المشرحة الصحفيين بيتلموا عليها وبيسألوها أسئلة كتير وبيقولوا لها هل فعلا جوزك كان حرامي؟ سنجهام بيتدخل وبيقول لهم اللي انتوا بتعملوه ده الست دي جوزها لسه متوفي وانتوا اللي هاممكوا تزودوا مشاهدات قنواتكم. المذيعة ميرا بتتدخل وبتقول احنا بتشوف شغلنا يا سنجهام ولا انت بتحاول تغطي على حاجة وخايف تتكشف؟ في النهاية واحد من رجالتك اتقبض عليه ومعاه ملايين من الفلوس. سنجهام قال لها اولا ما اتقبضش عليه، ثانيا لسه مش عارفين دي فلوس مين وبنحقق ورا الموضوع، فحسني معلوماتك والاخبار اللي بتنقليها للناس. الظابط مهيش كان دايما بيخاطر بحياته علشان الناس ومحدش جه قال في حقه كلمتين كويسين، ودلوقتي انتوا جايين تشوهوا في سمعة الراجل. خليكي في شغلك وانقلي الحقيقة للناس وسيبينا نشوف شغلنا. وبياخد بعضه وبيمشي. بس ميرا في المشهد اللي بعده بتعمل مقابلة مع بابا وبتسأله عن عربية الإسعاف والفلوس اللي جواها، فهو بيقول لها عربية الإسعاف دي اتسرقت من عندي من أسبوع وقدمنا شكوى في مركز الشرطة، فالحادثة دي كلها أنا ماليش علاقة بيها. أما سنجهام فبيفتش كاميرات طريق برجات وبيلاقي إن مش مهيش اللي كان ساير عربية، والظابط دي بيشوف اللي سايق وبيفتكره وبيطلع
بيطلع ان ده الشخص المجهول اللي لقوا جثته على طريق برجات، واللي هو اصلا من رجالة بابا. وسنجهام بعدها بيروح لأم مهيش وهي بتقول ابني كان دايما بيقول انا نفسي ابقى زي سنجهام وعايز ابقى ضابط شرطة شاطر زيه، وبتعيط على ابنها. وسنجهام بيهديها وبيقول لهم اللي عمل كده في مهيش هخليه يدفع الثمن، وبوعدكم اني هجيب حق الضابط مهيش. وبياخد بعضه وبيروح لبابا وبيقول له انا عايز اسالك كام سؤال. بابا قال له كل اللي بيجوا هنا بيجوا علشان يسالوني. سنجهام قال له بس انا اسئلتي مختلفه، ولو ما خدتش منك اجابات فهتبقى في مشكله كبيره. ايه موضوع عربيه الاسعاف بتاعتك؟ بابا قال له العربيه دي انا كنت بشغلها علشان تساعد الناس اللي بتعمل حوادث على الطريق. سنجهام قال له ومين السواق اللي كان سايقها؟ بركاش بيتدخل وبيقول لسنجهام انت ازاي تجرؤ تستجوب بابا؟ اللي كان سايق العربيه كان تبعك انت، ولو في شنطه العربيه فلوس. سنجهام قال له الفلوس دي وراها لغز كبير لان محدش قدم بلاغ بسرقتها. لو ماهيش متورط في اي حاجه غير قانونيه فانا هقفل على لبس الضابط ومش هلبسه تاني، بس لو طلع ان في حد تاني السبب هجرجره ورايا زي الكلب. وبيهدد بابا قبل ما يمشي وبيقول له لو طلع انك السبب في اللي حصل فعقوبه الاعدام هتبقى مستنياك. وبركيش بيقول لبابا في الاول كنا بنحارب جورجي دلوقتي هنحارب سنجهام كمان. بابا قال له ما تقلقش انا هتصرف وهخلص على الاتنين مع بعض. وتاني يوم سنجهام كان بيوصل جورجي للمطار، ولما بيخشوا المنطقه دي سنجهام مش بيرتاح للناس اللي واقفه في الشارع وبياخد باله انهم بصله ومركزين معاه. وفجاه عربيه النقل دي بتخبط اول عربيه شرطه، والبلطجيه بيفتحوا النار على عربيه جورجي وكان عددهم كبير جدا. وسنجهام ودية بيقدروا يقتلوا كذا واحد منهم وبينزلوا يتعاملوا مع البلطجيه دول. وسنجهام بياخد جورجي وبيستخبى ورا الحيطه، والظابط دية واقف زي الاسد وبيقتل فيهم واحد ورا التاني. لكن فجاه مسدسه بيخلص وكان على وشك يتقتل، لكن بيظهر سنجهام وبينقذه وبيفتح عليهم النار. وظباط الشرطه بيتقدموا بكل ثقه وبيخلصوا عليهم، بس البلطجيه ما كانوش بيخلصوا وبيتسحبوا علشان يقتلوا جورجي. بس سنجهام كان وراهم وبيضربهم بالنار، وبيظهر اتنين من ورا وكانوا هيقتلوا سنجهام، بس جورجي بيتدخل وبياخد ضرب النار مكانه. وسنجهام بيلف علشان يلحقه بس مش بيلحق وبيموت. والبلطجيه كانوا هربوا والاخبار كلها بتتكلم عن اللي حصل. وبابا وبركيش بيمثلوا انهم متضايقين، وبركيش بيقول بسبب اهمال الشرطه خسرنا قائد مهم للبلد. وبابا كان بيمثل انه مصدوم ومش قادر يتكلم، والصحافه والاعلام مش بترحم سنجهام. وسنجهام بيلوم نفسه على اللي حصل وبيقدم استقالته، ورئيس سنجهام بيحاول يقنعه يتراجع عن قراره، بس سنجهام بيرفض وبيقول له لو مش هعرف اقدم واجبي يبقى ملهاش لازمه البس زي الشرطه. وبيحضر مراسم جنازه جورجي وبعدها بيتصل بابوه وبيقول له انا راجع اعيش معاكم في القريه. وافني بتعرف باللي حصل وبتقرر تروح مع سنجهام للقريه علشان تسلم على ابوها وامها لانها من نفس قريه سنجهام. وقبل ما يركبوا العربيه بيجي صحفي وبيقول للكاميرا ان سنجهام بيهرب من المدينه بعد ما تسبب في مقتل جورجي. وافني مش بتسكت وبتمسك المذيع ده وبتهزقه وبتقول له بطلوا كده وتشويه في صوره الناس، لو جبت سيره سنجهام تاني هجيلك وهعزقك. وسنجهام بيهديها وبياخدها وبيمشوا وبيوصلوا بعدها للقريه، وكل واحد فيهم بيسلم على ابوه وامه. وبعدها سنجهام بيقول لهم انا رايح مشوار، وهي تاني يوم بيقول لهم انا رايح نفس المشوار. وافني بتستغرب وبتشك ان سنجهام يعرف عليها واحده، وهو بتأجر توك توك وبتمشي وراه. وسنجهام بيخش البيت ده وافني بتتلخبط وبتفتكر ان سنجهام دخل البيت ده وبتتجسس من ورا الباب، وبتسمع واحده اسمها مونيكا بتتكلم مع حبيبها وبتقول له احنا بنحب بعض من زمان، اعمل حاجه وحاول تتجوزني بسرعه. وافني بره سمع الكلام ده ومصدومه. وبالليل بتشوف سنجهام راجع البيت وكانت متضايقه جدا. وتاني يوم بتقول لعيلتها وقالت سنجهام تعالوا معايا اوريكوا سنجهام وهو بيحب واحده تانيه. وفي نفس الوقت مونيكا كانت بترازل حبيبها، وافني بتخبط عليهم وبتأمرهم يفتحوا، ومونيكا بتقلق وبتخبي حبيبها ورا الستاره. وافني بتقول لها اكيد كنت بتخبيه صح، اخرج يلا واكشف عن نفسك. وبتشوف جزمته باينه من ورا الستاره وبتقول ورا الستاره دي موجود راجل بوشين ضحك عليا وعشمني بحبه ليا، بس طلع غدار كبير. وفي نفس الوقت سنجهام بيشوف عربيه عيلته قدام بيت مونيكا فبيستغرب وبيخش البيت
وافني كانت بتكمل وبتقول انا كنت بحبك جدا وبفكر فيك ليل نهار وكان نفسي اتجوزك. وهو بتفتح الستاره وبتعرف اخيرا انه مش سنجهام، والراجل بيقول لها انت بتحلمي بيا انا وبتحبيني انا، ومونيكا بتقول له لم نفسك. وافني كانت فرحانه ان مونيكا طلعت بتحب واحد تاني وبتسال امال فين سنجهام. سنجهام قال لها انا هنا اهو، وهي بتقول له انت سمعت اللي انا قلته؟ قال لها سمعت. وبعدها الاتنين بيكونوا حبوا بعض رسميا ومش بيسيبوا بعض لحظه واحده. وبعدها الظابط ديا بيرن على سنجهام بس افني اللي بترد، وديا بيقول لها بلغي سنجهام ان الطاف وصل المصنع، وهي بتقول له ماشي هبلغ سنجهام. وبعد شويه وقت افني بتبلغ سنجهام وهو بيتدنن وبيقول لها ليه ما قلتليش من بدري، وهي بتقول له انت ليه اتخذت قوي كده، مين الطاف ده؟ سنجهام قال لها ما تشغليش بالك. افني بتقول له ما اشغلش بالي ازاي، انت مخبي عني ايه؟ سنجهام بيحكي لها ان بعد جنازه جورجي الوزير جاله وقال له احنا عرفنا ان بابا وبركاش هم السبب في مقتل جورجي، وحتى لو قبضنا عليهم مش هيجيب نتيجه علشان ممكن يدفعوا الكفاله بسهوله، فاحنا محتاجين دليل قوي علشان يحبسهم. وديا بيقول لسنجهام انا عرفت تحركات عربيه الاسعاف، هي بتروح لمصنع واحد اسمه الطاف، والمصنع ده اللي فيه ثروه بابا كلها. والوزير بيقول لسنجهام انت لازم تكمل المهمه دي وانت مستقيل علشان محدش يشك انك بتفتش وراهم، ولازم عليك تجمع الادله الكافيه ضد بابا وبركاش. وسنجهام بيقول لافني انا في الحقيقه ما استقلتش، انا لسه شغال وبأدي واجبي وهجيب حق جورجي ومهيش، والنهارده هحط ايدي على اللي قتله. وافني كانت متفاجئه. وبنروح لمصنع الطاف وبنشوف الرجاله بتعد فلوس ملاش اخر، ودي كانت فلوس السوق السوداء والشغل الشمال، والفلوس دي هتتوزع على الناس علشان يدوا صوتهم للمرشح بركاش. وفجاه سنجهام بيقتحم عليهم المكان ورجاله الطاف بتبدا تهجم عليه، بس سنجهام بيقوم بيهم جميعا وبيرقدهم كلهم على الارض ومحدش كان عارف يقف قصاده، وبيشيل الراجل ده وبيرميه عليهم، وبطوله واقف زي الاسد وبيطير فيهم يمين وشمال لحد ما الطاف رفع عليه السلاح، بس سنجهام بيخطفه من ايده وبيقول له انا جاي علشان اخلص عليكم وافضحكم، وكنت مستني الدليل ودلوقتي حصلت عليه، وحياه بابا وبركاش بقت في ايدي. وبينط على الطاف وبيديله كف وبيقول له ايامكم في الحياه اصبحت معدوده، وسنجهام بيقرر يقبض عليه علشان يخليه يشهد في المحكمه عليهم. وبركاش بيجري يروح لبابا وبيحكي له باللي حصل وبيقول له احنا لازم نتصرف والا هيتقبض علينا. وبابا بيقول له ما تقلقش انا هقتل اي حد يقف في سكتي. ايام سنجهام في الحياه انتهت. وبعدها بنشوف سنجهام رجع يلبس زي الشرطه وبيحطوا الطاف في عربيه الترحيلات، وعربيات الشرطه بتأمن عربيات الترحيلات، واثناء وهم على الطريق بتظهر 4 عربيات سودا وبيطلع واحد ملثم وبيفجر عربيه من عربيات الشرطه، وبعدها بيفجروا التانيه وبينزلوا يفتحوا النار على عربيات الشرطه لتبدا المعركه. وسنجهام والظباط بيحاولوا يردوا عليهم بس لسوء حظهم ما كانوش واخدين اماكن مناسبه، والبلطجيه واخدين اماكن مناسبه لضرب النار، وسنجهام بكل شجاعه بيقف قصادهم وبيضرب عليهم نار وبيوقع كذا واحد منهم، وفي واحد كان بيجهز بازوكا وسنجهام بيجري بسرعه ومش بيتاذي، وظباط الشرطه كانوا لسه واقفين زي الاسود وضرب النار لسه شغال. وسنجهام بيؤمر باحضار الطاف علشان محدش يتسحب ويحرره، واثناء ما ده بيحصل الطاف والظابط بيتضربوا بالنار بس الطاف كان لسه عايش. وسنجهام بيغضب اكتر وبيفرغ حزمه سلاحه على البلطجيه لكنه بياخد رصاصتين غدر من ورا، والحسن الحظ مسدساتهم خلصت، وسنجهام باخر ذره طاقه عنده بيجري وبيقتل الاتنين دول، وبكده كل البلطجيه بتموت. وسنجهام بيروح يعالج الجرح وبيتضايق لما بيعرف ان الطاف دخل في غيبوبه لانه كده مش هيقدر يشهد على بابا وبركاش، بينما بابا بيعرف ان حزب جورجي متقدم لحد دلوقتي في الانتخابات، فبابا بيفكر في خطه شريره وبيبعت رجالته يخوفوا كل اعضاء حزب جورجي. الاولاني بيخطف ابنه وبيتصل بيه وبيقول له انسحب من الحزب احسن لك والا مش هتشوف ابنك تاني، والعضو التاني بيفتح النار على بيته، والتالت بيخبط عربيته بعربيه نقل وبيقول له اسحب اسمك والا المره الجايه هتموت وانت جوه العربيه. ورجاله بركاش بيقولوا رئيسهم احنا مش عارفين نوصل لالطاف. سنجهام حاطط حراسه كبيره على المستشفى، فبركاش بيفكر في خطه تانيه وبيقول سنجهام مأمن الطاف كويس بس في شخص تاني نسي يأمنه. وبالليل الطلبه دول بيوصلوا عند كوافير افني، ودول نفس الطلبه اللي سنجهام قبض عليهم في البدايه، وبيستغربوا لما بيشوفوا المحل بتاعها مش مقفول، وبيطلع ان رجاله
بركاش جوه ورافعين أسلحتهم على أفني والزباين، والراجل ده بيهدد أفني وبيقول لها خلي أبوكي ينسحب من الحزب وخلي سنجهام يبعد عن طريقنا. بس بيخش عليهم الطلبة، ولما بيشوفوا اللي بيحصل بيتخانقوا مع رجالة بركاش، بس البلطجية كانوا متفوقين عليهم، والراجل ده بياخد الطالب بره وكان هيضربه بالحديدة، بس بيظهر سنجهام وبيوقفه وبيكسر بالإزاز وبيخش على باقي البلطجية وبيديهم علقة محترمة، بس البقية منهم بيلتفوا حوالين سنجهام، وسنجهام بكل قوة بيلطش فيهم، وحتى وهو مصاب كان متفوق عليهم وبيطير الراجل ده في الهواء وبينزل عليه بكف ايده، وافني بتجري عليه وبتحضنه، وسنجهام بيشكر الطلبة. وتاني يوم بركاش كان بيتكلم مع الناخبين بتوعه وبيدعو كل الناس يصوتوا له، وسنجهام كان في الوقت ده مجبر يأمنه، وبتظهر افني وبتضرب بركاش بالقلم وبتقول له انت ازاي تتجرأ وتهجم عليا في المحل بتاعي؟ لو عملت كده تاني ههزاك قدام الكاميرات. وبركاش بيقول لسنجهام انت واقف تتفرج؟ اقبض عليها علشان بتعتدي عليا. وسنجهام مش بيتحرك وبيقول له ما اقدرش اقبض عليها لانه وفقا للقانون فالشرطيات بس اللي يقدروا يقبضوا على الستات. وبركاش بيتصدم وبيسأل فين الشرطية؟ سنجهام قال له انا اتصلت عليها وزمانها جاية بس هتتأخر شوية. والمذيعة ميرا بتضحك علشان فهمت ان سنجهام قاصد يذل بركاش قدام الناس. وبعد دقايق بتوصل الشرطية وبتاخد افني، وبركاش بيقول لسنجهام انت بس استخدمت ذكائك وخططت لكل ده؟ سنجهام بيقول له لما الطاف يستعيد وعيه مش هستخدم دماغي، انا هستخدم ايدي. بركاش قال له ده في حالة ان الطاف اصلا، لانه لو فاق هيخليه ينام تاني والمرة دي هينام للابد. ما تفتكرش انك انتصرت عليا النهارده، انت بتحلم لان انا الحكم في المباراة ما بيني وما بينك. وسنجهام بيفضل ساكت، وطبعا افني ما كانش اتقبض عليها ولا حاجة. وبعدها دي بيعرف سنجهام انهم لقوا عيال بياخدوا فلوس من رجالة بابا علشان يصوتوا لبركاش، وسنجهام بيروح للعيال دي وبيمسك عصاية وبينزل فيهم ضرب وبيقول لهم رجالة الشرطة بتموت وانتوا بتبيعوا اصواتكم علشان الفلوس. وام الولد دي بتتدخل وبتدافع عن ابنها وبتقول انا معترفة ان ابني خد فلوس، وانا لو جات لي فرصة هاخد فلوس برضو علشان ابيع صوتي، علشان احنا محتاجين الفلوس ومش لاقيين ناكل، احنا مش ضامنين نعيش في بكرة واحنا على لحم بطننا. وعارفة ان بركاش شخص مخادع بس مش فارق لنا مين يمسك منصب الوزير، اللي يهمنا اننا نلاقي ناكل. روح ارفع العصاية دي على بركاش نفسه ولا ما عندكش شجاعة غير انك تفرض قوتك على ابني. وسنجهام بيتأثر بكلامها وبياخد بعضه وبيتمشى وكان بيفكر. وبعدها دي بيروح يقول لسنجهام ان الطاف فاق من الغيبوبة، وسنجهام بيروح له جري وبيقول له رئيسك اللي انت شغال عنده كان عايز يقتلك بس انت عشت بفضل الشرطة، فيلا اتكلم واعترف. والطاف فعلا بيبدأ يحكي بكل حاجة وبيقول له الفلوس اللي كانت في عربية الاسعاف دي كانت بتاعت بابا وبركاش، وكانت هتتبعت للمصنع بتاعي علشان تتوزع على الناس اللي هيصوتوا لبركاش، والفلوس دي اصلا كلها جايه بطرق غير شرعيه زي اعمال الدجل بتاعت بابا. ويوميها انا كنت سايق العربيه وتعطلت مني، وظهر الظابط مهيش وشفنا بنحاول نصلح عطل العربيه وسيبناه يصلح العربيه وبقت تمام، بس مهيش كان عنده فضول يعرف ايه اللي في شنطه العربيه. والطاف كان بيحاول يقنعه ان مفيش حاجه، بس مهيش مش بيقتنع وبيفتش الشنطه وبيشوف الفلوس وبيتصدم وبيسألهم الفلوس دي جبتوها منين. والطاف بيطلع مسدسه بس مهيش بيصد ضرب النار بالسواق وبيزقوا عليه وبيجري يسوق العربية علشان يسلمها للشرطة. والطاف اتصل ببركاش وحكاله على اللي حصل، فبركاش قرر يتصرف وبعت عربية نقل وخبطت مهيش ووقعته في المية. والطاف بيكمل وبيقول ان بركاش وبابا هم اللي قتلوا جورجي كمان. وسنجهام بعد ما سمع كل الكلام ده بيروح لبابا وبيقول له الطاف حكالي بكل حاجة وكتب نهايتك واعترف انك قتلت جورجي ومهيش. بابا قال له الكلام ده مش صحيح، وبعدين انت مش خايف على حد عزيز عليك يتأذي؟ مش خايف تمثال يقع على دماغ امك وهي بتصلي، او ابوك يموت غرقان، او حبيبتك يخبطها عربيه وتموت؟ ايه ده علشان انا اعرف كل حاجه عنك. سنجهام قال له وانا كمان اعرف كل حاجه عنك من ايام ما كنت بتبيع تذاكر السينما في السوق السوداء وبتشغل البنات في الدعاره، وكل الكلام ده عندي باثباتات. بابا قال له ايه قال وما تعملش حاجه تندم عليها وخد دروس علشان تعرف تفرق ما بين الصح والغلط. سنجهام مره واحده قام ضربه بالقلم وبيقول له سنجهام مش بياخد، سنجهام بيدي وبس. والناس انصار بابا بيتعصبوا لما بيشوفوه بيتضرب، والظباط بيحاولوا يوقفوهم بالعافيه، وفي ظابط بيتضرب بازازه وبيفقد الوعي، فسنجهام بيدي امر بضرب الناس دول، والظباط بتسمع الكلام وبينزلوا فيهم ضرب، والناس بتخاف وبتتراجع. وسنجهام
سنجهام بيمسك بابا علشان يقبض عليه، بس الناس بيفجروا عربيات الشرطة وسنجهام مش بيهمه وبيقبض عليه وبياخدوها ماشي على رجليهم، وكل الناس بتشوف بابا وهو مقبوض عليه، والناس اللي بتحب بابا بتنزل الشوارع وبتهتف باسمه وبتطالب برحيل سنجهام، وبيعملوا أعمال شغب في الشوارع وبيروحوا عند اسم الشرطة وبيكملوا في ثورتهم، وسنجهام والشرطة بيوصلوا وبياخدوا بابا من العربية علشان يدخلوه للاسم، وبعدها بيوصل ألطاف في عربية الشرطة علشان يشهد ضد بابا، بس فجأة بيحصل انفجار وفي ناس كتير بتموت، وفي وسط الفوضى دي بيعدي واحد من رجالة بابا وبيقتل ألطاف لأنه الشاهد الوحيد على بابا، وهو بابا كان في قمة الفرحة وسنجهام كان في قمة الصدمة، وبالتالي ما بقاش في أدلة ضد بابا فبيتم الإفراج عنه، وبابا بيخرج وبيقول أنا في السليم ومحدش يقدر يحبسني والحق دايما بيظهر، والوزير بيقول لسنجهام القوات بلغتني إني لازم أنقلك علشان مش عايزين أي مشاكل مع بابا والبلد تتقلب. سنجهام بيقول له مين يمنعنا إننا نقوم بشغلنا ونقبض على الإرهابيين اللي زي بابا؟ إيه اللي يخلي الشرطي عاجز ومش قادر؟ الوزير قال له في حدود ما ينفعش تعملها وانت ضابط شرطة. فسنجهام راح قلع ازاي وبيقول انا دلوقتي رجل حر وهعمل اللي انا عايزه. الوزير بيكلم مفوض الشرطة وبيقول له اتكلم مع سنجهام وعقله. المفوض قال له سنجهام عنده حق، وراح هو وكل الضباط قلعوا ازاي، وكل الضباط بيكلموا بعض وبيبلغوا بعض باللي بيحصل، وكل الضباط بيقلعوا هدومهم وبيسيبوا شغلهم وبيطلعوا يمشوا ورا سنجهام، وسنجهام بقى ماشي وورا جيش كبير العين مش جايبه اخره، وبيقتحموا مقر بابا وبركاش ورجالتهم بيجروا عليهم، بس سنجهام واللي معاه ولا بيهتموا وبينزلوا فيهم ضرب بكل قوتهم، وسنجهام والضباط بيتفوقوا عليهم لحد ما سنجهام بيوصل لبابا وبيفضل يلطش فيه، وبركاش بياخد بعضه وبيهرب، وبابا بقى بدون حماية والشرطة بتلتف حواليه، وبابا بيستعطف سنجهام وبيقول له بتضربني ليه؟ أنا ماليش ذنب. ورجالة سنجهام بيجيبوا بركاش وبيحطوه جنب بابا، وبركاش بيحاف وبيقول أنا هعترف بكل حاجة، بابا هو السبب وهو اللي خطط ونفذ وكان بيدي رشاوي للناس علشان يصوتوا لي. وبنكتشف إن ميرا بتسجل كل حاجة صوت وصورة، وبيطلع إنها كانت متفقة مع سنجهام وبتذيع كل الكلام ده على التلفزيون، وبابا مش بيعجبه إن بركاش بيعترف عليه وهو بيعترف هو كمان عليه، وبيقول إن بركاش هو اللي قتل الضابط مهيش وكان شغال معاه في الشغل الشمال، وبيفضلوا يعترفوا بكل حاجة ضد بعض وهم ما كانوش عارفين إنهم بيتصوروا. وسنجهام كان نفسه يقتلهم بس ميرا بتوقفه وبتقول له البلد محتاجة ضباط زيك، بلاش تقتلهم علشان ما يحصلكش مشكلة. سنجهام قال لها ما هو لو اتقبض عليهم بيخرجوا براءة في الآخر وبيلاقوا في كل قانون 1000 ثغرة فلازم عليهم يموتوا. ميرا قالت له لا، المرة دي في دليل لأنهم اعترفوا على نفسهم، والضباط بيقبضوا على بابا وبركاش. وبعد عدة أسابيع بركاش وبابا كانوا خارجين من المحكمة وبيقولوا لسنجهام ما تفتكرش انك انتصرت، لسه نقدر ندي رشاوي لأي حد ونكسب القضية في الآخر. والضباط بياخدوهم على عربية الترحيلات وسنجهام مش بيعجبه الكلام ده وبيقف بيهم في نص الطريق، وكل عربيات الشرطة بتبعد وبتيجي عربية نال وبتخبط عربية بابا وبركاش وبيموتوا علشان سنجهام يضمن انهم ما ياخدوش براءة بأي شكل كان. والضباط بيقولوا حصل حادثة وجت عربية نقل وخبطتنا واحنا كمان اتصابنا، وميرا بتفهم اللي حصل وبتقول لسنجهام انت مش هتتغير ابدا. سنجهام قال لها هو ده انا وهي دي طريقتي في الشغل، وبياخد رجالته وبيمشي. وهنا نكون وصلنا لنهاية الجزء الثاني من سلسلة افلام سنجهام، وباي باي.